وبوجه الكريم والسلطان القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله والحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. آمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. إذا ما شئت في دارين تسعدي فكثر بالصلاة على محمد. اللهم يا ربي صل على محمد وسيد ساداتي. اللهم يا ربي صل على محمد وسيد ساداتي نبي محمد. اللهم يا ربي صل على محمد وسيد ساداتي. آمين. اللهم يا ربي صل على محمد. اللهم يا ربي صل على مصطفى. اللهم يا ربي صل على مجتبى. على محمد ياسين. اللهم يا ربي صل على حبيب الله. اللهم يا ربي صل على أمين الله. اللهم يا ربي صل على طه ياسين. اللهم يا ربي صل على محمد وزايد زادات نبي محمد. اللهم يا صلى الله عليه وسلم وزايد زاداتي. اللهم يا ربي صل على حبيب الله. اللهم يا ربي صل على أمين الله. اللهم يا ربي صل على محمد طه. اللهم يا ربي صل على محمد ياسين. اللهم يا ربي صل على أبو فاطمة. اللهم يا ربي صل على أبو قاسم. اللهم يا ربي صل على أبو إبراهيم. اللهم يا ربي صل على أبو إبراهيم. اللهم يا ربي صل على أبو عبد الله. اللهم يا ربي صل على